ما الذي جرى يا رعد؟ إنها مجرد فراشة. لم يدخل أحد إلى الكوخ دون علمك أيها الحارس النشيط. هل تتذكر دودة القز التي كنا نطعمها؟ إنها هي كبرت وصارت فراشة. نعم، يحدث هذا التحول أحيانا في عالم الحشرات، لكن الحيوانات لا تتحول إلى طبيعة أخرى، وكذلك الإنسان، إلا إذا غضب الله عليه وأراد أن يحط من شأنه. اجلس في هدوء وسأكمل لك قصة أصحاب السبت. كان سكان قرية أيلة المطلة على البحر يعيشون على صيد الحيتان، وكان محرم عليهم الصيد في يوم السبت من كل أسبوع، وبسبب فسادهم وظلمهم كان الرزق يختفي طوال أيام الأسبوع ولا يظهر السمك إلا في يوم السبت. فكر الأشرار في أن يلقوا الشباك في يوم التحريم ثم يرفعوها مليئة بالسمك في اليوم التالي. هيا يا شمخون، أسرع! أحكمت وضع الشباك يا كبير الصيادين! اخفض صوتك، ستوقظ أهل القرية بصياحك هذا. هيا بنا الآن، تفرقوا. صباح الخير يا ميمون، أتمنى لك صيدا طيبا. وأنا كذلك. أين شباك الصيد؟ هل ستصيد من غير شباك؟ نعم، أقصد لا، لقد نسيتها، سأذهب لإحضارها. شمخون، ألن تصعد معي؟ لا، بصراحة أريد العمل مع كبير الصيادين ميمون. كما تحب، أنا لا أرغم أحدا على التعاون معي. لماذا قلت له إنك ستعمل معي؟ سمحون سيشك فينا الآن وقد يكشف الحيلة. لا، نبحر نحن أيضا ثم نعود قبله ونخرج الشباك من الخلجان الصغيرة. نعم، هذا هو الرأي الصواب. انظر يا كبير الصيادين، هذه كمية لم نصدها طوال حياتنا. أخرج الشباك في صمت، أسرعوا قبل عودة باقي الصيادين. يا للحظ السعيد، لا أستطيع أن أخرج الشباك وحدي. كل هذا كان سيضيع منا بسبب يوم السبت. أسعارنا واحدة، لا نقبل المجادلة. تذكروا، لا يوجد في القرية كلها أسماك إلا لدينا. من أين أتيت بهذا السمك يا ميمون؟ يا ميمون؟ اسمي كبير الصيادين يا هذا. سؤال عجيب. السمك لا يأتي إلا من البحر. هل عرفتم رجلا يصيد السمك من فوق الشجر؟ من أين أتيت بالسمك؟ لقد كنت أنا أيضا في البحر ولم أصد شيئا. هذا اعتراف منك بمهارتي وقلة درايتك. بل هي الحيلة، لقد قمت بالصيد في يوم السبت. السمك طازج يشهد على ادعائك. ألقيت الشباك بالأمس في يوم التحريم ورفعتها اليوم. نعم، فعلت ذلك. ما شأنك أنت؟ اسمع يا ميمون، لقد تحملنا طمعك وفسادك، ولكننا لن نتحمل أن تغضب الله وتتحايل على شريعتنا ونسكت. سوف يحل الغضب علينا جميعا. إذا لم يعجبكم الحال فاخرجوا من القرية ودعوها لنا. إنها قريتنا مثل ما هي قريتكم، لن نخرج منها. اسمعوا يا رجال،
لنبني جدارا يعزل بين الفريقين. أوافقك على هذا الاقتراح حتى لا يزعجنا كل حقود وفاشل. وأنا أوافق حتى لا تقع عيناي على فعل يغضب الله. إنهم يأخذون مساحة أكبر منا في القرية. دعيهم، لا أريد مشاحنات، لا طاقة لنا بهم. إن أغلب من انضموا إلينا من النساء والأطفال والعجائز. زيدوا في ارتفاع الجدار. لا أريد أن أرى هؤلاء الفقراء ولا أريد أن أسمع صوتهم. رغم وجود الجدار سنسمع أصوات أمعائهم وهي تصرخ من الجوع. لا تنسوا أن فكرة الجدار العازل هي فكرتي. خذوا واشكروا الرب الذي وهبنا هذا الطعام. غدا تتحسن الأحوال إن شاء الله. أما يوم السبت هذا فيجب علينا أن نتفرغ فيه للتعبد والدعاء. كانت فكرة إشعال النار في يوم الجمعة فكرة رائعة. نعم، فنحن نتدفأ في يوم السبت دون أن نحمل الذنب في إشعال النار. هل ألقيتم الشباك في البحر؟ بالتأكيد، وغدا سيكون الصيد وفيرا ونملأ أيدينا بالنقود وبالذهب. أريد أن ألقي نظرة على جيراننا الفقراء حتى أتأكد من بؤسهم وجوعهم. سمعت أنهم يغمسون الخبز في ماء البحر المالح. إلى أين تذهب يا زوجي في هذا الجو العاصف؟ أريد أن أزور جيراننا خلف الجدار. لماذا؟ من واجبنا أن ننصحهم ونعظهم. لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا؟ معذرة إلى الله. ماذا تعني؟ أريد أن أعظ أهل قريتي ليعذرنا الله تعالى ويعلم أننا قد أدينا واجبنا وأمرناهم بما فرض علينا. رأيي أن تدعهم لعذابهم، فإنهم لا يستحقون النصيحة. ما هذا الشعر الغزير؟ يا إلهي، يا إلهي، لمن هذا الوجه القبيح؟ هذا أنا. يا حراس، أين أنت؟ يجب أن أختبئ، لا أريد أن يراني على هذه الصورة. أين ذهبت تلك المرأة؟ أشعر برغبة طاغية في تناول الموز والفول السوداني. قرد! أيها الناس، يا ناس، إنني أرى قردا متوحشا. من أين أتى؟ وكيف دخل قريتنا؟ إنه يضحك. لماذا تضحك أيها القرد؟ صوتك أيها القرد يذكرني بصديق قديم اسمه شمخون. إنه أنا شمخون أنا، ولكنني لست قردا. تعجب أيها القرد. بل أنت القرد. بل أنت القرد. أنت القرد. توقف. من هذا القرد؟ أنا ميمون كبير الصيادين. بل قل كبير القرود. انتظر، بدأت أفهم. لقد تحولنا جميعا إلى قرود. يا له من ذكاء بالنسبة للقرد. نعرف هذا، ولكن ماذا سنفعل؟ كيف سنظهر أمام الناس بهيئة القرود؟ ما دمنا قد أصبحنا جميعا قرودا فلا فرق، لنستمر في الحياة على أي صورة.
لا أحد يريد شراء السمك. التاجر قال لنا: صيدوا لنا موزا أفضل من السمك. وكيف نصيد الموز من البحر أيها الغبي؟ الحق معك، هذه مشكلة كبيرة. أين ذهب جيراننا أهل القرية؟ ومن هؤلاء القرود؟ لم يتحول سمحون إلى قرد. أدفع ذهبي كله وأعود إنسانا ليوم واحد. هل نبلغه أننا أهل قريته وأصحابه؟ ربما يساعدنا. لا، إن كرامتي تمنعني. لا يوجد للكرامة قرود. عفوا، لا يوجد للقرود كرامة. يا سيد سامحوني يا كبير الصيادين. إنه صوت آدمي. كيف هذا؟ نحن جيرانك وأهل قريتك استيقظنا اليوم على هذه الحال. لا حول ولا قوة إلا بالله. هل تستطيع أن تساعدنا لنعود بشر؟ كيف؟ إنه أمر الله ولا راد لقضائه. أيها الناس، أقصد أيها القرود، كفوا عن القفز وأنصتوا لي. ها؟ ماذا تريد يا كبير القرود؟ علينا أن نفكر في تدبير حياتنا الجديدة. لقد فرغ الطعام من كل البيوت وغرقت كل المراكب بسبب إصرار البعض على الحفر فيها. كنا نلعب. والعمل، ماذا سنأكل غدا؟ هذا سؤال مهم. أقترح أن نأكل موزا وعنبا. عندي فكرة جيدة. نأخذ ذهب النساء ونستبدله بالموز. هذه فكرة ميمونة. لا، فكرة بلهاء. لن أعطي ذهبي لأحد أبدا. إياكم والذهب. اتركوني ذهبي. حمدا لله تعالى. عادت الحيتان إلى البحر. يا زوجتي، اقتسمي ما رزقنا به الله مع إخوان الصيادين، واقتطعي جانبا لنتصدق به على جيراننا المساكين خلف الجدار. لا تذكرني بهم، إنهم لا يكفون عن التشاجر والصراخ طوال النهار، ولا يكفون عن البكاء والنحيب والتحسر طوال الليل. هذا جزاء من يغضب الله. لو علم المذنب بهول العقاب لما أقدم أبدا على ذنب. هيا بنا. يا ليتنا لم نستمع لكلام ميمون. نحن جميعا جوعى، وهو الوحيد الذي يحصل على الطعام. طعام مهين، الموت أفضل منه بكثير. أستطيع أن أدهشكم الآن أكثر. سأريكم كيف تخبز الفلاحة عجينها. لنتخيل أن هذا هو عجين الفلاحة. انظروا. هذه حركة قديمة، ألا تعرف غيرها؟ أستطيع أيضا أن أريكم كيف يتصرف البحارة عندما تهب عاصفة. إنهم يتسلقون الصارية بسرعة هكذا ثم يرتعشون من الخوف هكذا والرياح شديدة هكذا. رائع. خذ هذه الموزة. أرنا الآن كيف ينجو القرد من الغرق. أخرجوه من الماء لنتسلى به أكثر. أنجدوني. إنني أغرق. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين. صدق الله العظيم.
وهكذا صار أصحاب السبت آية لمن يتحايل على شرع الله أو يظن أنه أعرف بشؤون حياته من خالقه ورازقه. عندما يخالف العبد ربه يهبط من كرامة الإنسان إلى مرتبة الحيوان. أراكم على خير غدا إن شاء الله.